كان يا ما كان، كان في زينة ووجدان، قرروا يعملوا شي مثله ما كان. كان في سيارات كتيرة، شبرة زهرية وبيسان. بس الاشي مش بهالسهولة يا بنات. شو يا وجدان؟ شو يا زينة؟ قديش صارلكم عم تستنوا قدام مركز الشرطة لتاخدوا التصريح؟ كل شي بهالبلد صار بده تصريح، ولا شو يا بيس؟ برافو بيسان. وقد يقول أحدكم معن رد فعل طبيعي. البير بضل يطلع. معن معن هلا طلع البير، انا مش عارفه شو رح اعمل فيكم. بدك طلب؟ طلب لنا service. تاكسي تاكسي على البلد. بدك تنزلي من السيارة هلا. كمان؟ ليش بدي انزل من السيارة؟ عشان تقولي لهم تاكسي تاكسي تاكسي. للشباب؟ تأشرهم تأشيرة. خذ لك هاي جد نزلت. مبسوطة بيطلع لك. مش عارف. هاي الراكب الأول. تفضل. مصدوم. كشرة شوفير. شو؟ ليه؟ وهي الراكب الثاني. شو اللي بصير؟ شكرا، الله يخليك. لا مش على طول. ده بتسلوا علينا هدول. معجبينك كتار يا خانم. تسلم. الشرطة عم تعد لي المخالفات. بدي أسألك سؤال شخصي شوي. عم بتصور. شو رأيك باللي حكوا اللي طلعوا معاكي؟ هلا يعني بصراحة هذا اللي طلع وقعد يحكي المرأة وتصل واللي حفظوا اياه بأكم ورشة ال NGOs على اعصابي، يعني ما كانش صادق، كان بجعت علي. بحيالله انه انا راكبة في التاكسي. حابة افهم، اهلا، حابة اعرف بالضبط هو شو رأيه. هو اكيد ما بيتقبلش، عشان هيك سألته اذا اختي. بس هو حكالك انه عادي اخته تسوق. ايه؟ قال لك انه عادي. كذاب. بتحبهاش هاي، بس يعني انه بما معناه واضح في خطاب. الناس عم تحفظه مشان كيف بدي احكي لك، يعني هو اللي حكى لي هي المرأة وصلت والمرأة مش عارف ايش، هذا حكي فارط يعني، حكي مؤسسات رسمي. هاي تاكسي بنت، تاكسي بنت، سواق. شو شعورك وانت ورا التركسيون؟ دركسيون. ما ايوه. شو رأيك؟ شو ممكن يكون شعوري؟ شو التعليقات اللي اكلتيها اليوم؟ تاكسي تاكسي على البلد؟ بس؟ كم من واحد طلعتي ووديتي على المكان؟ من امبارح لليوم والله كذا واحد. كم من سيكل طلعتي؟ 25. بس؟ شو شعورك كبنت لما تشوفيها؟ حلو، في امل انه ممكن نتحرر. ممكن نتحرر والله. عملت اللي اشهد بالله كل الناس العالم تقف وراءك على فكرة. بكره انا بسوق عربية الزبالة ولا تقلقي عشان ما يجي رخصه بس. كبنات ردة الفعل كتير حلوة، تدعمنا نعمل كتير اشياء مجنونة بعقلنا ممكن مجتمعنا يرفضها، بس كشاب بتوقع انها صدمت كتير ناس بحياتهم بهذا اليومين اللي اشتغلت فيهم على التاكسي. بس كل احترام عن جد يعني، wow، استمري واحنا معاكي، وعن جد يعني ابداع. bye. ضلك على خطاكي. bye. تشي جيفارا الجديد انت تبعنا. تشي جيفارا الجديد. الفرع النسوي. bye. بعدين فيكي يا بلد. اسمع، حكيت معنا ولا ما حكيتش معنا؟ حكيت معنا ولا ما حكيتش معنا؟ احنا كنا بالسوق بصور حرة، انا بصور ايش بصير معي، بصور. تعاكست، ضايقتنا لانه بنات، ضايقتنا لانه بيات ما كملت الكلمة. لا احنا ما بنحكي انك تعاكست، بنحكي انك انت واحنا ماشيين حاولت تتجاوزتونا وضايقتونا، ضايقتونا واحنا بالسيارة. مصور مصور. انت مشكلتك مع البنت ولا مشكلتك مع مين؟ طيب انت قاعد تضايق فينا لانه بنات، انت قاعد تضايق فينا لانه بنات، بس بتتسماش انها هاي معاكسة. ما بنحكي معاك. ماشي. المشكلة صارت انه احنا مرئيين، واحنا مرئيين اجوا وصار لنا بنات، وبعديها بس وقف الشرطي صار شريف مكة. خلص بلتموا الناس لما يكون في بنات. ما عملنا ولا لا؟ لا ما عملنا، ما عملنا. طب ماشي خلص، هي بنات حكوا طالع. طب يا عم اسمع، شو في يعني؟ اسمع، انا بديش اسمع. انت تهبلت ولا ما تهبلتش؟ انت ليه وافقت تخوضي هاي التجربة؟ عشان طلبتي مني. انه ما في اشي يشجعك؟ لا انت طلبتي مني وما كانش في حدا صراحة، صراحة صح ولا لا؟ فيش حدا اطلب منه هيك شيء. لا بتفكري. ليش طلبتي مني؟ لانه انت الوحيدة ممكن توافقي. لماذا؟ لانه مين بتعرفيها بنت ممكن تعمل هيك شيء هون بمجتمعنا؟ بس هاي تجربة يعني، لسه مش عم نحكي عن حدا يشتغل عن هيك، فتخيلي لو بدك تطلبي من حدا يشتغل هذا الشغل. رد علي. لا دمك. كيف ترد عليها؟ بصيرش احكي وانا سايقة. هذا شفتي السواقين البنات في البلد احسن من السواقين الشباب. بالضبط. ليش؟ نتجنب الحوادث. يا عين عليكي. يعني السواق الشاب او نشوف ما اروق سواقتي. يعني النسوان لما يسوقوا نعمات. نسوان؟ البنات. بنات ايش بتحب المرأة؟ المرأة لما تسوق؟ Whatever. يعني خلاص اتفقنا 10 شيكل ونية للطلبين. تمام؟ Okay. بس يعني هلا طلعت معنا ف بدك تسامحينا اذا كانت ال quality مش عالية. سامحيني. يلا مصري. يلا. كنت ماشي بالشارع لقيت بنت بتسوق، عرفنا بس ولا أحلامي عم بتسوق، عجبتني أحبها طب يمكن ممنوع. جديد انه البنت تسوق وتسوق الهبل على المساكين. طب ما احنا بخناشير برضو مش خالصين، ركبت معها مش عارف شو اقول، اضحك ولا ابكي، شي مش معقول. توتة توتة خلصت الحتوتة، حلوة ولا فتفوتة؟ كنت ماشي بالشارع لقيت بنت بتسوق، أنا بنابلس ولا أحلامي عم بتسوق، عجبتني أحبها طب يمكن ممنوع، شكله قانون جديد إنه البنت تسوق وتسوق الهبل على المساكين. طب ما احنا بخناشير برضو مش خالصين، ركبت معها مش عارف شو أقول، أضحك ولا أبكي، إشي مش معقول.